خلي اخابر اخوي وسام، اشتاقيت له. ما الله يهديه ويجي يسكن ويانا. هذا اليوم ابو محمد يتصل بي، خير ان شاء الله. الو اخوي وسام، الله يساعدك يا اخوي. لا تسال على اخوك، لا تخابر يا اخوي. تعال هنا اسكن يمنا بالديره، وهاي الاجواء الريفية والحلوه يا اخوي. ايش عندك هناك ساكن بالولايات؟ والله يا اخوي ابو محمد، انا هنا مرتاح وجاي اشتغل، بس تدري انت المشاغيل شوية، يعني لا اكثر ولا اقل. يا اخوي العيشة يمكم صعبة، الطماطم مشترى والبصل مشترى والخيار مشترى. احنا هنا خيرات الله كلها بالقاع، تزرعها بيدك تحويها بيدك. والله ما اقدر يا اخوي، تعودت كلش، تعودت هنا. هاي بكيفك يا اخوي، بس جو الريف ما يتعوض، وهاي الاجواء الطبيعية ما تتعوض. وانا اتمناك تجي يا بعد اخوك، اتمناك تجي.